السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى انكم كلكم بخير وعلى خير ودائما مع الهميزات في العقار. اليوم ما شاء الله جبت لكم واحد الهمزة اللي مهتم ما يفلتهاش. جبت لكم دار الورثة للبيع. هاد الدار بغات تتباع بواحد الثمن جد مناسب وقابل للتفاوض. الموقع ديالها كاينه في الولفه، حداها جميع المرافق الضرورية اللي كيحتاج الانسان، حداها قصريه، حداها محلات، مدرسه، قريبه للشارع، يعني اي حاجة كيحتاج الانسان قريبه لهاد الدار هذه. واللي زوين كذلك انها جات شوكه، عندها ثلاثة د الواجهات. الواجهة الاولى كيف شفتوا معايا هي هذه، كاينين فيها كراجات. الواجهة الثانية كاينين بالكوات، والواجهه الثالثة هي فين كاين الباب ديال الدخلة. كيف لاحظتوا معايا هنا كاين الكراجات، الطبقة الاولى الثانية، السطح مبني، وعاد كاينه امكانية انكم تزيدوا الطبقة الثالثة. بالنسبة للثمن 230 مليون وقابل للتفاوض. اللي مهتم يمشي يشوف مباشرة، التصوير راه ما عطاهاش حقها نهائيا. كنعتذر ما عنديش فيديوهات كاملين ديالها من الداخل، ولكن كيف قلت لكم اللي مهتم يمشي يشوف، والله يسخر الجميع.